بسم الله الرحمن الرحيم. nerve supply of the face. تفتكر الفيس ده موتور نيرف سبلاي ولا سنسوري سبلاي؟ اكيد يعني الاثنين. الموتور سبلاي كلكم عارفينه خلاص. الفيشل. لا انتوا مش عارفين حاجه خالص. هنا بقى لازم نعرف شويه تفاصيل عباره عن ايه الفيشل ده. الفيشل نيرف ده يا جماعه عباره عن كرينيال نيرف نمره 7 سكرينيال نيرف. ده موجود جوه السكالب. يطلع الجزء طبعا اللي خصوصا بقى اللي هو بره السكالب. ازاي الفيشيال نيرف بيطلع من السكالب؟ حد فاكر؟ ما بين الماستويد بروسيس والستايلويد بروسيس في الفورامين الشهير اللي طالع منه الفيشيال نيرف اللي اسمه ستايلو ماستويد فورامين. الستايلو ماستويد فورامين طلعنا منه. اول ما نطلع منه نروح مطلعين برانشز. ايه البرانشز دي؟ برانش انتوا خدتوه ماشي بيهايند الاوريكل، خدتوه في النيرف سبلاي بتاع السكال اللي كان رايح يغذي الاوكسيبيتال بيلز اوف اوكسيبيتو فرونتاليس. وعايزوا يا جماعه نيرف بوستيرو للاوريكل يبقى لازم اسمه بوستيرو اوريكل. وبعدين انا كنت انتوا دلوقتي اهو بلسانكم بتقولوا طالع ايه من الستايلو ماستويد فورم اللي ما بين الستايلويد بروسيس والماستويد بروسيس. هل في اي مصل انتوا سمعتوا عنها قبل كده طالعه جنبيك على طول؟ ما يا جماعه جنب الستايلو ماستويد فورم مش في الدايجاستريك فوسا اللي طالع منها مين؟ البوستيرو بيلي اوف دايجاستريك. وعشان كده يا جماعه هيروح طالع لك نيرف سبلاي للبوستيرو بيلي اوف دايجاستريك اللي ماشي فوقيها وراكب عليها مصل اسمها ستايلو هايويد. فيبقى احنا جنبينا وجنب ما يا دوبك هو طالع الستايلو ماستويد فورامين كده جنبك الاورجن بتاع البوستيرو بيلي اوف دايجاستريك والعضله اللي ماشيه عليها. يبقى البوستيرو بيلي اوف دايجاستريك هنغذيها هي والستايلو هايويد. بعد كده هلاقي في وش مين؟ هلاقي الباروث جلاند بيخش جوه الباروث جلاند حيث دي هتكون نهايه الفيشال نيرف. بان الفيشال نيرف بيروح متقسم من اهو الى 5 تيرمينال برانشز. احفظهم لحد ما نبقى ناخد الباروث جلاند. جوه الباروث جلاند بينتهي يا جماعه الفيشال نيرف بان هو بيتقسم لبرانش في المنطقه دي اللي اسمها التمبورال ريجن. يبقى اسمه ايه البرانش ده؟ تمبورال برانش. ارتري هيمشي على الزيجوماتيك بون يبقى اسمه ايه؟ زيجوماتيك برانش. ارتري هيمشي على خدك الحلو الامور الملظظ دوت باكال برانش. برانش هيمشي على الماندبل مانديبولار برانش. برانش هيروح نازل منك في النك سيرفايكال برانش. فانت كده تروح حافظهم. حط ايديك كده اهو بالظبط. واحد على التمبورال ريجن يبقى تمبورال. واحد على الزيجوماتيك بون يبقى الزيجوماتيك برانش. واحد على خدك باكال. واحد على الماندبل مانديبولار. واحد في النك سيرفايكال. ماشي. وطبعا اكيد التيرمال برانشز دي بقى رايحه فين؟ رايحه تغذي لك بقيه الماسلز كلها اللي باقيه لها في الفيس هنا اهو مع الفرونتال بيلي اوف اوكسيبيتو فرونتاليس. ده يا جماعه بالنسبه للفيشال نيرف اللي هو الموتور سبلاي للفيس. السنسوري بقى. السنسوري يا جماعه ده عباره عن شركه ما بين 3 تيرمينال برانشز اوف ترايجيمينال. تراي جيمينال بينتج كام جزء؟ اسمه باين تراي اوفسالميك ماكسيلر مانديبل. المنطقه الزرقاء دي المنطقه اللي سبلايد بالبرانشز اوف اوفسالميك. طبعا يعني المفروض الفيس يتقال فيه كل برانش البرانشز مين؟ ذات الاوفسالميك. بس طبعا ده هيبقى برضه كلام حفلطه ومالوش اي لازمه. فالاوفسالميك عموما والبرانش بتاعه سبلاي بقى مين؟ من الرسمه اللي قدامنا دي. فور هيد upper
اوف ذا نوز اللي هي الميدل لاين اوف ذا نوز. فتبقى دي المنطقه اللي سبلايد بالبرانشز اوف اوفسالميك. ماكسيلاري يغذي اللاترال اسبكت اوف ذا نوز، يغذي لك التمبورال ريجون او اكشوال الانتيرور بارت اوف ذا تمبورال ريجون. فاكرين اللي احنا كنا خدناه في السكالب اللي اسمه زي بوماتيكو تمبورال نيرف؟ ما ده برانش من الاوفسالميك، الحته دي بتاعت الزيجوماتيكو تمبورال. وللتشيك والابر ليب. فدي اللي سبلايد بالبرانشز اوف maxillary. mandibular. المانديبولار ده سبلايد posterior part of the temporal region, supplying the skin over the mandible, supplying the skin over the vaccinator, supplying the lower lip, وsupplying chin والmental region ده. فده السنسور سبلاي اوف ذا فيس ما بين البرانشز اوف سالميك وبرانشز اوف ماكسيلاري وبرانشز اوف مانديبولار. والحاجات الصغيره بقى قوي دي برانشات دي مش عليكم، وانا حتى شطبتها لكم من البرزنتيشن. ده السنسور سبلاي. ارتيريال سبلاي لا يخفى القمر. فيس هيكون يعني ايه الارتيال سبلاي بتاعه؟ اكيد اهم ارتيال سبلاي الفيشيال ارتري. الفيشيال ارتري يا جماعه ده برانش من الاكسترنال كاروتيد. برانش من الاكسترنال كاروتيد والفيشيال ارتري هيعدي جزء منه في النك سيرفايكال بارت، وده هنبقى ناخده بالتفصيل مع السب مانديبولار سيريبرال جلاند، لان كلوز ريليتد قوي للسب مانديبولار سيريبرال جلاند. انا الجزء اللي يخصني بقى في الفيس مين؟ هندخل الفيس يا رجاله. هو الفيشيال بارت والسيرفايكال بارت. احنا هناخد الايه؟ الفيشيال. بص الفيشيال ارتري دخل الفيس فين؟ عند العضله المستطيله دي. العضله المستطيله اللي اخدها دي اللي اسمها مسيد. وعنده النقطه اللي هلوها لكم الجايه دي، حط ايديك تحس البلس بتاعه. ايه النقطه بقى دي؟ اصل هي رباعيه الشكل اهي زي ده كده اهو. ما دام رباعيه الشكل يبقى ليها كام انجل؟ 4 انجل. هو داخل عند الانجل دي. الانجل دي اللي فوق ولا تحت؟ انفير وانتير ولا بوستير؟ انتير. البوستير دي لورا اهي. فهو داخل يا جماعه الفيس عند الانترو انفيرور انجل اوف ماسيتر. الماسيتر تجز على اسنانك كده هتحسها، وعند الانتير بوردر بتاعتها تحت خالص اهي الانترو انفيرور انجل. حط ايديك هتلاقي فيه البلس بتاعها شغال. ماشي؟ نوصل يا جماعه دخلنا عند الانترو انفيرور انجل اوف ماسيتر. هطلع ابو ده ميتنج عشان اوصل للنقطه دي. فين دي؟ على مسافه 1 سم من الاخ ده. ايه دي بقى؟ انجل اوف ذا نوز. ف 1 سم لاترال انجل اوف ذا نوز اهو. برضه البلس بتاعه على فكره محسوس. اطلع لفوق. هنطلع لفوق ابورد لحد الميديال انجل اوف ذا اي. حيث ان هو هينتهي بان هو بيديلك برانش اسمه انجولار برانش. الفيشيال ارت ده بقى ايه البرانش بتاعته؟ بيغذي الفيس. ده المين ارتيريا سبلاي اوف ذا فيس. بيغذي الشفه التحتانيه ثم يغذي الشفه الفوقانيه. على فكره الشفه التحتانيه دي البرانش بتاعها اسمه انفيريور ليبيال. ليبيال يعني شفه لب. وبيدي للشفه الفوقانيه سوبيريور ليبيال. وبيدي نيزل النوز لاترال ذا نوز. وزي ما اتفقنا بينتهي اهون بالانجولار برانش. انجولار برانش. الانجولار برانش ده على فكره انتهى
بان هو يعمل انستموز مع مين؟ انستموز مع الارترز المشهوره قوي اللي احنا خدناها في السكالب هنا اهو، اللي اسمها سوبرا تروكلير اند سوبرا اوربيتال ارترز. ويبقى لحد دلوقتي الفيس سبلاي بمين؟ بالفيشيال، والاثنين اللي احنا عارفينهم من ايام السكالب السوبرا اوربيتال والسوبرا ايه؟ تروكلير. في عندك كمان واحد ماشي بعرض الفيس. لا، ما دام في الفيس يبقى فيشيال، وحيث ان هو بالعرض ترانزفيرس فيشيال. ده برانش منين ده بقى؟ برانش من الارض الاول. ما هو الاكسترنال كاروتيد يا جماعه بيخش الباروت جلاند، ينتهي جوه الباروت جلاند بان هو تدي تو برانشز، سوبرفيشال تمبرال وماكسيلاري. يا جماعه ده بقى طالع من السوبرفيشال تمبرال. السوبرفيشال تمبرال بيدي لك الترانسفيرس فيشيال اللي بيطلع من الانتيريور بوردر اوف ذا باروت جلاند، وينتهي بان هو يعمل انستموز مع السراوندنج ارترز. ماشي. في عندنا ارترز ايه تانية ممكن تغذي لك الفيس؟ في ارتر كمان برانش من الماكسيلا اسمه دورسال نيزل، للنوز هنا كده من بره. زي طبعا في المفروض ارتري مش هقوله لكم كلكم عارفين، زي هنا ما في سوبرا اوربيتال ارتري طالع من السوبرا اوربيتال فورم، مش كان هنا في انفرا اوربيتال؟ انفرا اوربيتال فورم طالع منه الانفرا اوربيتال فيسل ارتري وفين. وعلى فكره الانفرا اوربيتال ارتري لما بيطلع هنا يروح مديلك برانش للنوز، يبقى اسمه ايه؟ نيزل برانش. ويدي برانش للور ايليد بالبيبرال برانش، ويدي برانش للشفه العلويه ليبيال برانش، فيدي لك ليبيال ونيزل وبالبيبرال. ويبقى اذا انت عندك دلوقتي الارتيريال سبلاي في ارترز احنا سمعنا عنها من قبل كده من ايام زمان، بس دول ارترز صغيرين. سوبرا تروكلير، سوبرا اوربيتال، وما دام السوبرا اوربيتال افتكرته يبقى تفتكر كمان الفورمين اللي بعديه الانفرا اوربيتال ارتري والمنتال ارتري. وبعدين الجماعه فيشيال، الفيشيال ارتري الشخصي والترانسفيرس فيشيال. ماشي. ويبقى ده ارتيريال سبلاي اوف ذا فيس. فينوس درينج